محمد صلى الله عليه وسلم. وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى فضيلة الشيخ الإمام الهمام الفخم المفخم والشيخ الجليل وإمام النحو والصرف محمد سكندر القاسمي عن الشيخ غلام نبي الكشميري عن الشيخ خورشيد عالم القاسمي عن الشيخ ظهور أحمد الديوبندي عن الشيخ العلامة أنور شاه الكشميري عن الشيخ का नाम है दूरा में जो नाम आया है मौलाना खुर्शीद आलम साहब काली मस्जिद वाले मैंने उनसे मुस्लिम और उनके वालिद हैं हज़रत मौलाना ज़हूर साहब मौलाना इब्राहिम साहब देवाला वाले जो जमात वाले बहुत बड़े आदमी हैं। वो जब यहाँ तशरीफ लाए तो वो खाली साहब से कह रहे थे कि मेरे उस्ताद हैं आपके दादा, मैं आपके दादा के शागिर्द हूँ, आपके वाले साहब बहुत छोटे थे, मैं उनके मजलिस में रहूँगा। तो मौलाना ज़हूर साहब ये मौलाना खुर्शीद आलम साहब के वालिद मोहतरम हैं, ताल्लुक़ में मुहद्दिस थे और मौलाना इब्राहिम साहब देवाला के उस्ताद थे। وبالسند المتصل منا إلى فضيلة الشيخ الإمام الهمام الفخم المفخم والشيخ الجليل وإمام النحو والصرفي محمد سكندر القاسمي عن الشيخ غلام نبي الكشميري عن الشيخ خورشيد عالم القاسمي عن الشيخ ظهور أحمد الديوبندي عن الشيخ العلامة أنور شاه الكشميري عن شيخ الهند محمود حسن الديوبندي عن الشيخ حجة الإسلام الإمام محمد قاسم النانوتبي عن الشيخ الشاه عبد الغني المجددي عن الشيخ الشاه محمد إسحاق الدهلوي عن الشيخ الشاه عبد العزيز الدهلوي عن الشيخ الشاه ولي الله بن عبد الرحيم الدهلوي عن الشيخ أبي الطاهر المدني عن الشيخ عبد الله بن سالم البصري المكي عن الشيخ محمد بن علاء الدين البابلي عن الشيخ زين الدين عبد الله بن محمد النحريري الحنفي عن الشيخ جمال يوسف بن زكريا الأنصاري عن أبيه الزين زكريا الأنصاري بالفضل بن حجر العسقلاني عن الشيخ الريفي عن الشيخ الريفي أبي الطاهر الكويتي عن زينب بنت الكمال المقدسة عن محمد بن عبد الهادي عن محمد بن عبد الهادي عن الحافظ بن أبي موسى محمد بن أبي بكر المديني عن أبي الفتح إسماعيل بن فضل بن أحمد الزرادي عن أبي الفتح منصور بن الحسين الثاني بالمفات الفوقية عن الحافظ أبي بكر محمد بن إبراهيم المقري عن الإمام الحافظ حجة أمير المؤمنين في الحديث الشريف أبي جعفر بن محمد الأزدي المصري التحابي رحمه الله عليهم أجمعين. اللهم انفعنا وارفعنا بعلوم هؤلاء الشيوخ الأجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال حدثنا محمد قال حدثنا حجاج قال حدثنا حماد عن حبيب المعلم وقيس وعبد الكريم عن مطاع أن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما كان لا يرى بأسا أن يتزوج المسلمان. وبه قال حدثنا روح بن الفرج قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن أبي فديك قال حدثني عبد الله بن محمد بن أبي بكر قال سألت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن نكاح المحرم فقال وما بأس به هل هو إلا كالبيع. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.